سندويشة اخر الليل، سندويشة خاصة على طريقتي. تبكي. بهارات دجاج، بصل powder، ثوم powder، فلفل اسود، بابريكا، ملح، زيت زيتون، عصير ليمون، شوية خل تفاح، صدور دجاج مقطعيها بهذا الشكل. نخبط التتبيلة ويا الدجاج، ننزل الدجاج، نحمس الدجاج كلش زين. كاتشب، مايونيز، barbecue sauce. وهنا الدجاج تقريبا استوى عندنا، شكله هيجي وريحته تجنن. نجيب لنا خبز صاج، خبزتين صاج، خس، نخلي دجاج، جبن، طماطة، طرشي، شوية بصل، شوية خس، ونضيف الصوص اللي حضرناه. نلفه بهذا الشكل، نخلي شوية زبدة، ونخلي السندويشة مالتنا بهذا الشكل. شوية نبقى ضاغطين عليها بهذا الشكل. وهسه نقول بسم الله ونجرب. بسم الله الرحمن الرحيم.